السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. الحصه دي ان شاء الله غادي نبداو يعني البارتي الثانيه بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر. شفنا لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر هوموجين في جوج الحصص السابقه. دابا غادي نبداو ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين باش من بعد ندوزو ديال برنولي وندخلو في لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر هوموجين و نون هوموجين باش من بعد نمشيو لي زيكزامان. اذا بالنسبه للتمرين الثاني هو اللي فيه لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين. الكتابه ديالهم كيفاش كتكون هي y بريم زائد اش اكس فوا y كتساوي لنا اف اكس، يعني هنا ما كتكونش زيرو، كتكون فونكسيون. في هذه الحاله هذه كيكونوا جوج ديال لي سوليسيون، كيكون سوليسيون هوموجين. يعني هنا في سوليسيون هوموجين اش كتجي دير باش تجبد هذا؟ كتجي كتعطي الفونكسيون زيرو، يعني كتولي عندك y بريم زائد اش اكس y كتساوي زيرو، وكتجبد السوليسيون ديال هذه هو ما يسمى سوليسيون هوموجين. ومن بعد كتمشي تجبد السوليسيون بارتيكولير. انطلاقا من هاد السوليسيون هوموجين كتجبد السوليسيون بارتيكولير. غلطتي في السوليسيون هوموجين مشى لك التمرين كامل. اذا نشوفوا كيفاش كنديروا نتعاملوا مع هادشي هذا. نبداو مع التمرين الثاني. عطانا في التمرين الثاني في كل حصه نشوفوا جوج ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر نون هوموجين، كاينين 7. اذا بالنسبه لهنا قال لك عندنا اكس y بريم بلس y ايكال اكس، وهنا عطانا الكونديسيون شنو هو y ديال جوج كتساوي زيرو، وقال لك كيلكو سوا اكس اكبر قطعا من زيرو. اذا بالنسبه لي انا هنا غنجبدو اولا سوليسيون هوموجين. سوليسيون هوموجين شنو قلنا في السوليسيون هوموجين؟ داك الفونكسيون اللي كتكون عندك هنا كتعطيها زيرو، يعني غتبقى لي اكس y بريم بلس y ايكال زيرو. غنحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر هوموجين. شفنا يعني كيفاش كنتعاملوا معاها في جوج الحصص السابقين. اذا بالنسبه لنا عندنا اكس y بريم، شنو هي y بريم؟ هي دي y سور y. اش كتساوي لينا؟ y ديتها الطرف الثاني ولات ناقص y. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا بلي هنا دي y سور دي x. شنو هي y بريم؟ هي دي y سور دي x. اذا هنا داكشي اللي فيه y ندي على اليسار، داكشي اللي فيه x على اليمين. يعني بالنسبه لهنا دي y غتقسم على y غتولي دي y سور y. اش كتساوي؟ هنا الموانزه دي x غتطلع و x غتهبط، يعني ناقص دي x سور x. بالنسبه لي هنا غندخل لانتيغرال، يعني غتدخل لانتيغرال هنا ولانتيغرال هنا، وما تنساش تزيد كونستون، يعني لانتيغرال كيساوي لانتيغرال. اذا بالنسبه لهنا لانتيغرال دي y سور y كيساوي لانتيغرال ناقص دي اكس سور اكس ناقص واحد كونستون تخرج دي اكس سور اكس، ما تنساش تزيد واحد الكونستون كا تيل كو كا ابارتونون ا ار. اذا بالنسبه لي هنا لانتيغرال ديال دي y سور y راه هو الالين د لا فالور ابسوليت y. اش كتساوي؟ موا لانتيغرال دي اكس سور اكس هو الالين د لا فالور ابسوليت x بلس كونستون كا. هنا غنديرو واحد الملاحظه، غادي نقول ليه بلي اكس مالو اكبر قطعا من زيرو. عندنا اكس اكبر قطعا من زيرو، يعني بالنسبه لهذه كتولي الالين د لا فالور ابسولي ديال y اش كتساوي؟ هي ناقص الالين لا فالور ابسولي ديال شي حاجه اكبر قطعا من زيرو راه هي نفس هذيك الحاجه، يعني هنا اكس بلس الكونستون. كنعرفوا العلاقه ديال ان الين ا كتساوي الين ديال ا على بويسونس ان، يعني ناقص واحد الالين ديال اكس. وعامة شنو هي الالين ديال واحد على اكس؟ راه هي ناقص الين اكس، معروفه هذه. الالين د واحد على اكس هي ناقص الين د اكس. البرهان ديالها من جا الا بغينا نفهموه كنعرفوا بلي الالين ديال ا على بي كيساوي الالين د ا موا الين بي. نطبقوها هنا. ا عندنا شنو هي واحد، و بي عندنا هي اكس، يعني الين د واحد ناقص الين اكس. كنعرف بلي الين د واحد زيرو حيت الين كتنعدم في واحد، يعني هنا بقات الالين ولا ناقص الين دو اكس. اذا الالين د واحد على اكس هي ناقص الين اكس. ناقص الين اكس باش نعوضها ب الين واحد على اكس، يعني الالين د لا فالور ابسوليت y كتساوي هي الالين د واحد على اكس، وهنا بلوس الكونستون ك. اذا لا بغيت دابا لا فالور ابسوليت y اش كندير؟ كندخل الفونكسيون ريسيبروك ديال الالين اللي هي الاكسبونونسيال.
اذا بالنسبه لي هنا الاكسبو ديال الالين لا فالور ابسوليت ايكغيك اش كتساوي؟ الاكسبو ديال الالين د 1 على اكس زائد ك، راه هي الاكسبو ديال الالين د 1 على اكس فوا اكسبو ك. يعني من هنا الاكسبو ديال الالين د لا فالور ابسوليت ايكغيك هي لا فالور ابسوليت ايكغيك اش كتساوي؟ اكسبو ك. وهنا الاكسبو مع الالين كيمشي كتبقى 1 على اكس، يعني هنا سوما على اكس. لاحظ معايا هنا لا فالور ابسوليت ايكغيك كتساوي هادشي، يعني ايكغيك اش غتكون؟ ايكغيك راه غتكون اما زائد اولا ناقص هاد اكسبو ك سور اكس. ك عندنا كونستون ابارتونون ار، ناقص ولا زائد اكسبو ك راه عباره على واحد الكونستون ابارتونون ار، هو نسميه بالسي مثلا، حيت ان السي ابارتونون ار. اذا بالنسبه لي هنا شنو غتكون عندي؟ ايكغيك شنو هي؟ هي سي على اكس. وشنو هي هاد ايكغيك هذا اللي خرجته؟ هو السوليسيون هوموجين، كنسميه ايكغيك اش. ولا غلطتي فيه غلطتي في كلشي صافي. الا غلطتي في السوليسيون هوموجين مشى لك كلشي، حيت السوليسيون بارتيكولير اصلا ما يبغيش يخرج لك. اذا هنايا ما خصكش تغلط في السوليسيون هوموجين، عليها درت فيه جوج الحصص. اذا بالنسبه لي هنا غادي نكتب عندي السوليسيون هوموجين هنا الفوق. اذا السوليسيون هوموجين ايكغيك اش شنو خرج؟ هو سي سور اكس، تيل كو سي ابارتونون ار. اذا هنا غادي نمسح، ملي لقيت السوليسيون هوموجين تقريبا غنكون ساليت التمرين ديالي. سوليسيون بارتيكولير راه ساهل الا لقيتي سوليسيون هوموجين صحيح. اذا هنا وصلنا دابا للسوليسيون بارتيكولير. كي غندير نجبد السوليسيون بارتيكولير غنقول لك بلي السوليسيون بارتيكولير راه هو نفسو سوليسيون هوموجين، غير الكونستون كتولي بدلاله اكس، يعني كتولي اون فونكسيون د اكس ما كتبقاش كونستون، يعني السي غتولي سي دو اكس سور اكس. حسب لي الاشتقاق يكريك بي بخيم. هنا لاحظ معايا عندي فونكسيون على فونكسيون، شنو هو الاشتقاق ديالها؟ الاشتقاق ديال داك الفونكسيون اللي فوق سي بريم دو اكس مضروب في الفونكسيون اللي تحت اللي هي اكس ناقص الاشتقاق د الفونكسيون اللي تحت شنو هي؟ الاشتقاق د اكس واحد مضروب في الفونكسيون اللي الفوق اللي هي سي دو اكس. هادشي كامل مقسوم على اياش؟ على هادشي اللي تحت او كاري، على اكس او كاري، يعني هادي مقسومه على اكس او كاري وهادي مقسومه على اكس او كاري. هنا لاحظ معايا اكس على اكس او كاري هي واحد على اكس، يعني هنا مشات اكس اللي الفوق وبقات غير اكس لتحت. اذا شنو هو ايكغيك بي بريم؟ هو سي بريم دو اكس سور اكس موان سي دو اكس سور اكس او كاري. اذا دابا اش غدير من بعد ما جبدتي، يعني ما حطيتي ايكغيك بي وجبدتي الاشتقاق، غترجع ليكواسيون ديفيرونسيال ديالك. كيفاش عندي مكتوبه؟ عندي اكس ايكغيك بي بريم، ولا هي نكتبها بعدا كما هي اكس ايكغيك بريم هنا بلس ايكغيك اش كتساوي؟ كتساوي اكس. كنجي بلاصه ايكغيك بريم و ايكغيك باش كنبدلو في ايكغيك بي بريم و ايكغيك بي، يعني هنا اكس مضروبه في اش؟ مضروبه في ايكغيك بي بريم. شنو هي ايكغيك بي بريم؟ هي سي بريم دو اكس سور اكس موان سي دو اكس سور اكس او كاري، وهنا بلس ايكغيك بي. شنو هو ايكغيك بي؟ هو سي دو اكس سور اكس، يعني هنا بلس سي دو اكس سور اكس. هادشي كامل شحال كيساوي؟ كيساوي اكس. غادي نقول لك واحد الحاجه دابا وغديرها في راسك مزيان. الا مشيتي عوضتي ب ايكغيك بي بريم و ايكغيك بي وبقات لك سي دو اكس في ليكسبريسيون، عرف راسك غالط 100%، راك غالط صافي، ما كايناش شي نسبه ولا 100% غلط. غتبقى لك دائما غير سي بريم هنا وغتجبدها بلانتيغرال. اذا بالنسبه لي هنا لاحظ معايا اكس سي بريم دو اكس سور اكس ها هي سي بريم دو اكس. اكس ناقص سي دو اكس سور اكس كاري، اكس مع الاو كاري مشات بقات غير ناقص سي دو اكس سور اكس زائد هنا شنو؟ سي دو اكس سور اكس. هادشي كامل شحال كيساوي؟ اكس. لاحظ معايا هنا عندك واحد الاختزال ولا ناقص سي دو اكس سور اكس زائد سي دو اكس سور اكس. اذا هنا شنو بقات؟ بقات سي بريم دو اكس كتساوي اكس. الا كانت سي بريم دو اكس كتساوي اكس، شنو هي سي دو اكس؟ هي لانتيغرال ديال اكس. شنو هو لانتيغرال ديال اكس؟ هو اكس او كاري على جوج. هنا ما كتزيد لا كونستون لا والو، ملي كتبغي تجبد داك السي ديال السوليسيون بارتيكولير. يعني من هنا شنو هو السوليسيون بارتيكولير؟ غنعوض بالسي. السوليسيون بارتيكولير سي شنو هو؟ اكس كاري على جوج. هنا هادشي كامل مقسوم على اش؟ على اكس، يعني هو اكس او كاري على جوج اكس. الاو كاري مع الاكس مشات، شنو بقى؟ هو اكس على جوج. هذا شنو هو؟ هو السوليسيون
بارتيكولي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. اذا هنا السوليسيون بارتيكولير شنو هو اكس على جوج. وصلتي السوليسيون بارتيكولير ساليتي. علاش؟ حيت السوليسيون جينيرال هو مجموع السوليسيون هوموجين زائد سوليسيون بارتيكولي. اذا بالنسبه لهنا السوليسيون جينيرال شنو هو ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وهو اللي كنقلب عليه. اذا بالنسبه لنا السوليسيون جينيرال اللي هو y اكس كيساوي ليا سوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولي. يعني y دو اكس شنو هو؟ سوليسيون هوموجين هو سي سور اكس كونستون سور اكس، بحيث هنا سي ابارتونون ا. والسوليسيون بارتيكولي شنو هو اكس سور دو، يعني هنا اكس على جوج. هذا هو السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي بلا كونديسيون. الا زدنا الكونديسيون خصني نجبد الكونستون. هنا عندي y بجوج كتساوي زيرو، خصني نحسب y بجوج. y ديال جوج اش كتساوي؟ عوض x بجوج يعني سي على جوج زائد شنو؟ جوج على جوج. يعني شنو هو y ديال جوج؟ هنا سي على جوج زائد جوج على جوج شنو هو؟ واحد. وعندي y بجوج شحال هي؟ زيرو. يعني من هنا شنو؟ واحد دين الطرف الثاني، حيت انت كتقلب على الكونستون سي، يعني سي على جوج كتساوي ناقص واحد. يعني من هنا شنو هو الكونستون سي؟ راه هو ناقص جوج. وانت لقيتي الكونستون. اذا شنو هو الحل ديال هذه المعادله التفاضليه هذه بالكونديسيون غير كو سوا اكس ستريكتومون بوزيتيف؟ شنو هو؟ راه هو y دو اكس شنو كيساوي؟ الكونستون ناقص جوج، ناقص جوج على اكس، وهنا زائد اكس على جوج. اذا هذا هو الحل ديال هذه المعادله التفاضليه هذه اللي هي ديال ا. نشوفوا المعادله التفاضليه ديال ب. اذا بنفس الطريقه مزيان 20 دقيقه مشي ل 24 دقيقه. المهم حتى وصلت نص ساعه في جوج ديال المعادلات راه مزيان. اذا بالنسبه لهنا ب يعني ما خصناش نطولوا بزاف باش ما تشدكش الضيقه. من الاحسن انت دابا بدا تخدم بوحدك، يعني ما تضيعش الوقت معايا صافي، حيت خدمتي بوحدك ماشي هي خدمت انا واش تفرجتي فيا كنخدم. اذا بالنسبه لهنا ب شنو عندنا ب؟ راه هي y بريم بلس y اش كتساوي؟ هي اكس بو ديال ناقص اكس. هنا قال لنا بلي y زيرو كتساوي واحد. مزيان. اذا بالنسبه لهنا غنبدا سوليسيون هوموجين y بريم بلس y اش كتساوي؟ زيرو. نحل هاد المعادله التفاضليه، يعني دي y سور دي اكس اللي هي y بريم، y ديال الطرف الثاني هي ناقص y. يعني من هنا دي y سور هاد y دي y سور y اش كتساوي؟ هي موان دي اكس غتطلع. ندخل لانتيغرال ديالهم. لانتيغرال اذا بالنسبه لي هنا لانتيغرال دي y سور y اش كيساوي؟ هو موان ديك الموان كتخرج لانتيغرال دي اكس. ما تنساش تزيد شنو؟ كونستون سي ولا سميها كادر. اذا بالنسبه لي هنا لانتيغرال دي y على y شنو هو الان لا فالور ابسوليت y. اش كيساوي هادشي؟ ناقص لانتيغرال دي اكس هو اكس، يعني ناقص اكس، وهنا زائد كونستون ك، حيت ان ك ابارتونون ا. بغيت دابا لا فالور ابسوليت y كنجبدها غندخل الفونكسيون ريسيبروك ديال الان، يعني اكس بو ديال الان لا فالور ابسوليت y كتساوي هي الاكس بو ديال ناقص اكس بلس ك. يعني من هنا اكس بو ديال الان ديال لا فالور ابسوليت اكس ها هي لا فالور ابسوليت اكس اش كتساوي ليا؟ هي الاكس بو ديال ك في الاكس بو ديال ناقص اكس، حيت الاكس بو ا بلس بي هي الاكس بو ا فوا اكس بو بي. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا دابا الا بغيت y شكون y؟ اما زائد اولا ناقص هاد الاكس بو ك في الاكس بو ديال ناقص اكس، زائد ولا ناقص اكس بو ديال كونستون، راه هو واحد الكونستون سميها بالسي، حيت انا السي راه كتنتمي للان حيت ك راه كتنتمي للان. يعني بالنسبه لي هنا y ستساوي ليا هي الكونستون سي فوا الاكس بود ناقص اكس. وهاد السوليسيون هذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون هوموجين حيت جبدتو من ليكواسيون ديفيرونسيال هوموجين. اذا هنا غادي نكتب السوليسيون هوموجين نخليه عندي هنا الفوق. السوليسيون هوموجين ديالي شنو هو؟ هو سي فوا اكس بو موان اكس.
دابا خصني نقلب على السوليسيون بارتيكولي. اذا بنفس الطريقه الكونستون تولي عباره على فونكسيون. اذا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولي غيكون كيساوي ليا هو ايكغيك بي. غنجيو السوليسيون هوموجين غنكتبو كما هو سي اكس بو ناقص اكس ار سي. داك الكونستون تولي عباره على فونكسيون. حسب الاشتقاق غيولي ليا الاشتقاق هنا. لاحظ معايا ايكغيك بي بريم ضرب جوج ديال لي فونكسيون، يعني الاشتقاق ديال سي اللي هو سي بريم دو اكس في الاكس بو ديال موا اكس، وهنا زائد الاشتقاق د اكس بو ناقص اكس. شنو هو؟ هو ناقص اكس بو ناقص اكس، يعني هنا ناقص سي دو اكس في اكس بو ناقص اكس. يعني بالنسبه ليا هنا غنجي لهادي وغادي نعوض. يعني هنا عندي ايكغيك بريم بي بلس ايكغيك بي ايكال اكس اكس بو ديال موا اكس. يعني من هنا شنو هو ايكغيك بي بريم؟ راه هو سي بريم دو اكس اكس بو ديال موا اكس موان سي دو اكس اكس بو ديال موا اكس بلس ايكغيك بي اللي هو سي دو اكس اكس بو موان اكس. هادشي كامل اش كيساوي ليا اكس اكس بو ديال موا اكس. يعني لاحظ معايا هنا بلي عندي ناقص سي دو اكس اكس بو ناقص اكس زائد سي دو اكس اكس بو ناقص اكس. دائما سي دو اكس كتختزل ما كتبقاش. يعني من هنا شنو بقى ليا؟ سي بريم دو اكس اكس بو ناقص اكس، وهنا اش كتساوي في الطرف الثاني اكس اكس بو ناقص اكس. كالكو سوا اكس، لاحظ معايا بلي كالكو سوا اكس ابارتونون ار اكس بو ناقص اكس ستريكتومون بوزيتيف، يعني ما كتساوي الزيرو، يمكن لي نختزلو. اش كتبقى ليا؟ سي بريم دو اكس ايكال اكس. مزيان، سي بريم دو اكس ايكال اكس يعني شنو هي سي دو اكس؟ راه هي لانتيغرال ديال اكس اللي هو اكس او كاري على جوج. لقيت سي دو اكس يعني لقيت سوليسيون بارتيكولي. يعني دابا السوليسيون بارتيكولي اش غيولي؟ راه هو سي دو اكس اكس بو ناقص اكس. سي دو اكس شنو هي؟ يعني هو اكس كاري اكس بو ناقص اكس سور دو. اذا هذا هو السوليسيون بارتيكولي. اذا غنكتبو عندي هنا solution particulier y p بالنسبة للإيكواسيون p راه هو x au carré على جوج x بو ديال ناقص x. صافي، هذا هو السوليسيون بارتيكولي. دابا وصلت لمرحلة أنني نقدر نجبد سوليسيون جينيرال. إذا نجبدو la somme ديال السوليسيون بارتيكولي بلس solution homogène. إذا بالنسبة solution générale y de x هو solution homogène plus solution particulier. يعني yx égale شنو solution homogène؟ هو c يعني constant pour x pour moins x plus solution particulier اللي هو x carré على جوج x بو ديال ناقص x. إذا هذا هو السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي بلاش ما نشوف الكونديسيون. إلا شفت الكونديسيون خصني نجبد السي. هنا شنو كاينه؟ إيكغيك زيرو. حسبت هنا إيكغيك زيرو نعوض إكس بزيرو. إيكغيك زيرو اش كتساوي؟ هي كونستون سي في إكس بود ناقص زيرو زائد زيرو أو كاري سور دو إكس بود ناقص زيرو. يعني من هنا سي في إكس بو ناقص زيرو. إكس بو ناقص زيرو هي إكس بو زيرو اللي هي واحد، يعني هنا كتبقى سي زيرو، يعني هادشي كامل مشى لزيرو. إذا هنا إيكغيك زيرو هي سي، وهنا إيكغيك زيرو هي واحد، يعني سي هي واحد. إذا اش كيولي ليا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال بالكونديسيون إيكغيك دو إكس اش كيساوي؟ هو سي إكس بو ناقص إكس، يعني واحد إكس بو ناقص إكس اللي هو إكس بو ناقص إكس زائد إكس أو كاري على جوج إكس بو ناقص إكس. وهنا يمكن لي نعمل إكس بو ناقص إكس يعني إيكغيك دو إكس اش غيولي ليا؟ هو إكس بو ناقص إكس. هنا واحد زائد إكس كاري يعني هي جوج زائد إكس كاري على جوج، غير وحدت المقامات من داخل، وهاد جوج ممكن تخرج. باش غيولي ليا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال يعني السوليسيون جينيرال غادي يولي إيكغيك دو إكس هو إكس بو ناقص إكس على جوج، وهنا عامل جوج بلس إكس أو كاري.
اذا هذا هو السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال د. اذا نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال سي. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.